هنا نبداو في الدرس ديال لي زانتيغرال. نعطيو لا ديفينيسيون ديال لانتيغرال. شنو هو الديفينيسيون؟ نكتبو لو لانتيغرال دين فونكسيون كونتينيو. ديفينيسيون اش قلنا لك؟ سوا اف اون فونكسيون كي دايره كونتينيو سور ا بي. يعني واحد لا فونكسيون اف، هاد لا فونكسيون مالها راها كونتينيو سور ا بي. اول حاجه خاصها تكون كونتينيو. الا كانت كونتينيو هاد لا فونكسيون صافي شنو نعرفو عليها الا كانت كونتينيو؟ يعني ادمي اون بريميتيف. في لا ديفينيسيون ديال بريميتيف ديك توت لي فونكسيون اش كونتينيو سيغ واحد لانترفال اي ادمي اون بريميتيف بالنسبه لها دي فونكسيون صافي. يعني هنايا الا عندنا اف راها كونتينيو سيغ لانترفال ا بي الوغ اف ادمي اون فونكسيون بريميتيف صافي. شناهي لا فونكسيون بريميتيف ديالها؟ هي اف كبيره. اف كبيره اون بريميتيف دو اف صغيره سيغ لانترفال ا بي صافي. اش قالنا هنايا باش نعطيو لا ديفينيسيون ديال يعني هادو هما الجوج الحوايج اللي خصهم يكونوا عندنا. خصها تكون كونتينيو. كانت كونتينيو يعني ادمي بريميتيف. قالك اون دي لانتيغرال دو اف صافي دو ا بي، يعني في لانترفال ا بي من ا حتى ل بي لانتيغرال دو اف دو ا بي. شنو هو هاد لانتيغرال؟ اي لو نومبر ريال، هي واحد لو نومبر ريال. اش تيساوي لنا هاد لو نومبر ريال؟ هو اف دو بي، يعني ليماج ديال بي بصح باش بالبريميتيف فونكسيون بريميتيف موان اف دو ا. يعني هاد لا ديفيرونس بيناتهم هو اللي تيتسمى لنا لانتيغرال ديال اف دو ا بي صافي. اي اون نوت شنو هو لو سامبل ديال هاد لانتيغرال؟ تنرمزولو لانتيغرال. هذا شي تقرا لنا تنشوف هذا تيتقرا لنا لانتيغرال ديال ا بي ديال لا فونكسيون اف ديال اكس. شحال تيساوي لنا هاد لانتيغرال من ا حتى ل بي صافي ديال اف دو اكس؟ اش نديرو؟ تنشدو هاد لا فونكسيون اللي وسط لانتيغرال تنديرو لها البريميتيف ديالها، ماشي الفونكسيون، ما نكتبش الفونكسيون، يعني تندير البريميتيف ديالها الا كانت معروفه صافي. تنديرها ما بين واحد جوج معقوفات من ا حتى ل بي. شحال تتساوي لنا هاد اف دو اكس ا بي؟ هي اف ديال بي موان اف دو ا. وهنا غادي تكون حسبتي لانتيغرال. يعني باش نحسب انا هاد لانتيغرال اش درنا البريميتيف ديال هاد الفونكسيون اللي تتكون وسط لانتيغرال صافي. هذا الديفينيسيون ديال اش؟ ديال لانتيغرال. يعني دابا اي انتيغرال عطيناه تتشوف ديك لا فونكسيون اللي وسط هاد لانتيغرال خصها تكون كونتينيو فاش في هاد لانترفال ا بي. يعني قبل ما نهضروا عليها كونتينيو خصها تكون ديفيني. ما يمكنش نعطيك واحد الفونكسيون هي كاع ماشي ديفيني في هذاك لانترفال ونقول لك درس شوفها واش كونتينيو ولا لا. يعني باش نحسب لا لانتيغرال ديالها تنشوف واش راها كونتينيو. اول حاجه خصها هاد لا فونكسيون تكون كونتينيو في هاد لانترفال ا بي صافي. وحيت نكون عرفتها كونتينيو نعرف ندير لها البريميتيف ديالها بهاد الطريقه. هنا عندنا دي زيكزامبل صافي اللي نحاول نخدمهم بسرعه باش نشوفوا كيفاش نخدموا الانتيغرال صافي. نبداو في هذاك ليكزامبل الاول. بالنسبه ليكزامبل الاول اللي عندي هنايا شنو هو؟ عندنا كالكولي لي زانتيغرال سويفون. يعني بالنسبه لهاد ليكزامبل 1 اش عطاونا هنايا؟ لانتيغرال تقرا باش نبقى نقراوها مزيان من 1 حتى ل 2 ديال اكس 2 كاري سور 2 موان 1 سور اكس كاري بلس 2 ديال اكس. دابا هاد لانتيغرال اللي بغينا نحسبوه كيفاش غادي نديرو؟ على حسب القاعده اللي عندنا هنايا باش نحسب واحد لانتيغرال. ديك لا فونكسيون اللي عندنا هنايا بالنسبه لنا راه هي تتمثل لنا اف. باش نحسبوا لها لانتيغرال ديالها خصنا نقلبوا لها على البريميتيف ديالها. يعني اش غادي ندير هنايا؟ ندير البريميتيف ديال هاد الفونكسيون يعني ايغال. باش ندير البريميتيف غنخليها واحد شويه ونمشيو نهضروا على لي بريميتيف صافي. البريميتيف ديال هاد اكس اس ان هادو ما خصهم يكونوا مضبوطين. يعني البريميتيف ديال اكس اس ان الحوايج اللي تيتعاودوا بزاف اللي غادي نكتب ديال اكس اس ان البريميتيف ديالها هي اكس اس ان بلس 1. لو نومبر اللي كتبتي في الاس تساعد تكتبو هنايا ان بلس 1 بلس واحد لا كونستون. الى هاد لا كونستون ما نبقاش نكتبوها في لي زانتيغرال صافي. يعني الا درت هاد الديريفات ديال القايه اكس اس ان موان 1 سور اكس كاري بريميتيف ديالها هي 1 سور اكس. واحد لو نومبر الا كان كونستون صافي كمثال ا ولا شي حاجه البريميتيف ديالو شنو هي ا اكس بلس واحد الكونستون. هادو هما لي بريميتيف بلس كونستون. الا هو فاش نكونوا كنخدموا لي زانتيغرال هاد لي كونستون ما تنبقاش نكتبوهم صافي ما يبقاش يتزادوا. يعني هادو هما ثلاثه د الحوايج اللي غادي نحتاج بالنسبه لهاد البريميتيف.
اش غادي ندير هنايا باش نحسب هاد الانتيغرال؟ اش غادي ندير هنايا؟ غادي نجي نكتب هنايا الانتيغرال اي صافي اللي تيساوي لنا l'intégral من 1 حتى ل 2 ديال x carré sur 2 moins 1 sur x carré plus 2 ديال x égal واش ندير لهادو لي بريميتيف. بالنسبه لعندي x carré غادي نستخدمها ب x اس ان. الا هو عندي هنا واحد لان دومي نكتبها هي الاولى، ها هي ان دومي. عاد نمشيو نخدمو على x carré، نخدمو على بريميتيف ديالها هي x على بويسونس h 2 plus 1 sur 2 plus 1 صافي. هاني درت لها البريميتيف ديال هادي ديال اكس كاري، و ان دومي اللي عندي هنايا ها هي صافي. نمشي لهادي عندي هنايا 1 سور اكس كاري ولا موان 1 سور اكس كاري. موان 1 سور اكس كاري هاد الموان 1 اكس كاري البريميتيف ديالها هي 1 سور اكس، يعني اش غادي ندير هنا ماشي موان بلوس 1 سور اكس. علاش ما بقاتش هاد الموان؟ حيت هاد الموان دخلات في البريميتيف تعطينا 1 سور اكس. نديرو نومبر اللي هنايا هو 2، البريميتيف ديال 2 هي بلوس 2 اكس entre h1 et 2. وتنقولو حنا حسبنا اش بقى لنا نديرو دابا؟ نمشيو نبسطو. حنا حسبنا هاد لانتيغرال يعني دي تعطيني هي ان دومي x على بويسونس 2 بلس 1 هي x على بويسونس 3 sur 3 بلس 1 sur x بلس 2 x ما بين 1 و 2 ايكال. اش غادي ندير في الاول؟ فاش بغيت نحسب دابا هذا تنحسبو بهذه هي الفونكسيون دابا اف هي ديال البريميتيف، وتنحسبو ليماج ديال 2 وتنقسم منها ليماج ديال 1. الا جينا نحسبو ليماج ديال 2 نهزو 2 نعوضو هنايا شحال اللي تعطينا؟ هي ان دومي فواش 2 على بويسونس 3 sur 3 بلس 1 sur 2 يعني فين ما لقينا اكس نعوضو 2 بلس 2 فوا 2 2 فوا 2 موان هنا في القاعده موان. عاوتاني نعوضو من بعد باش ب 1 غادي تعطينا هي ان دومي فوا 1 على بويسونس 3 sur 3 plus 1 sur 1 plus 2 fois 1 égale. Là, j'ai نحسبوها 2 à la puissance 3 c'est 8 sur 6 plus 1 demi plus 2 fois 2 c'est 4 moins جينا نحسبو هادي تعطينا هنايا هي 1 sur 6 هنايا plus 1 plus 2. إلا هو تندير الأقواس هنايا باش هاد الموان ندخل على هادشي كامل. فتسالي شحال دي تعطينا هنايا إلا جينا نبسطو. المهم اللي يكون هنايا رقم واحد هو 6 هادشي كامل نديرو 6 ياك. هنا غادي تكون عندي 8 هنا باش تولي 6 نضربو في 3 يعني بلوس 3 باش تكون سور 6 يعني خصني نضرب في 6 يعني غادي تعطينا هي 24 موان مزال راه كاينه 6 نضرب هنايا عاوتاني في 6 شوف خصني نضرب هنا 6 واحد زائد هي 3 نضربوها في نضرب في 6 هادي راه بجوج هما راه 3 باش واحد المقامات هي 3 في 6 غادي تعطينا هي شحال بلو موان 18. عرفتي علاش موان ماشي بلوس؟ حيت راه داخلين لي موان هنايا صافي ايكال. الا جينا نحسبو هادي مع هادي هي موان 10 موان 10 مع بلوس 24 هي 4 4 بلوس 3 هي 7 موان 1 سي 6 6 سور 6 هي صافي. باش نعاودها هي ناقص 18 زيد لها 8 هي ناقص 10 ناقص 10 زيد لها 24 هي 4 صافي. لا ناقص 4 شوف لا زايد 4 هادي 10 ناقص 10 زيد لها 24 هي غادي تكون زائد 14 نقص منها واحد هي 13 زيد 3 هي 16 يعني تكون هي 16 على 6. وانت حسبتي لنا هاد الانتيغرال. الميثود اللي يوتيليزينا هنايا هي شدينا داكشي اللي وصل لانتيغرال ودرنا له البريميتيف ديالو صافي. نمشي للثانيه ندو الحاله الثانيه ولا ليكزومبل الثاني اللي عندي هنايا شنو هو هادي صافي. يعني جي ايكال لانتيغرال من اش لانتيغرال من 0 حتى ل 1 ديال اش ديال 3 اكس كاري موان 2 فوا اكسبونسي ديال اكس على بويسونس 3 موان جوج اكس ديال اكس
دابا هذا بغينا نحسبو لها الانتيغرال ديالها. صافي بغينا نحسبو هاد الانتيغرال. اش قلنا باش نبغي نحسب هاد الانتيغرال؟ تنجي نشوف وسط هاد الانتيغرال، تنشوف هاد لا فونكسيون هادي هي اف، تنشوف هاد اف دو اكس واش عندها البريميتيف ديالها ولا لا. هنا تنلاحظوا هنا تنشوف فاش ليكسبونسيال، القاعده اللي فيها ليكسبونسيال شنو هي؟ البريميتيف ديال ليكسبونسيال يعني اف بريم مضروبه في اكسبونسيال اف. البريميتيف ديال هادي شنو هي؟ اف بريم اكسبونسيال اف، البريميتيف ديالها هي اكسبونسيال اف بلس كونستون. يعني اش نحاولوا نديرو حنايا؟ نشوفوا هادي واش مكتوبه على هاد لافورم. الا كانت مكتوبه على لافورم راه البريميتيف ديالها هي هادي. صافي باش نعرف انا واش مكتوبه على هاد لافورم ولا لا، يعني خص داكشي اللي وسط ليكسبونسيال، داكشي اللي كاين هنا وسط ليكسبونسيال فاش ندير له البريميتيف، فاش ندير له الديريفي ديالو يكون هنا قدام ليكسبونسيال. يعني شنو المعنى ديالها؟ يعني هادشي اللي هنايا وسط ليكسبونسيال نديرو له الديريفي ونشوف واش هو هذا ولا لا. صافي الا درنا له الديريفي غادي نكتبها هنايا، نشد هاديك نشد هادشي اللي وسط ليكسبونسيال يعني اكس على بويسونس 3 موان 2 اكس. الديريفي ديالها اكس على بويسونس 3 الديريفي ديالها هي 3 اكس كاري. الديريفي ديال موان جوج اكس هي موان 2. هادو هما لي ديريفي اللي عندنا هنايا. صافي درنا لا ديريفي اش عطاتنا. يعني اش تلاحظوا هنايا هادي اللي لقينا هنايا واش هي هادي ولا لا؟ ماشي هي. يعني اش تمثلنا هادي بالنسبه لهادي؟ الا كانت هادي هي اف راه هادشي اللي وسط هنايا راه اف، هادي هي اف بريم. الا كانت هادي هي اف بريم يعني راه هادي هي اف. يعني هادي راه تتكتبنا على الشكل ديال اف بريم اكسبونسيال اف. يعني كيفاش غادي نكالكولي هادي؟ يعني لانتيغرال من 0 حتى ل 1 صافي ديال 3 اكس كاري موان 2 فوا اكسبونسيال اكس على بويسونس 3 موان 2 اكس ديت اكس ايكال. صافي هي لانتيغرال من 0 حتى ل 1. شنو هي هاد 3 اكس كاري موان 2؟ 3 اكس كاري موان 2 هي الديريفي ديال هادي. يعني باش نكتب هادي ما غاديش نكتبها هادي ها شحال تتساوي. يعني شحال غادي نكتب هنايا اكس على بويسونس 3 موان جوج اكس بصح اللي خلاها راه خطأ. الديريفي ديالها هو اللي تتساوي هادي، ماشي هادي تتساوي هادي. الديريفي ديالها تتساوي هادي مضروبه في اكسبونسي ديال اكس على بويسونس 3 موان 2 اكس ديال اكس. اش نلاحظو كملاحظه هادي هي اكسبونسيال ديال اف. هادشي اللي وسط هنا ليكسبونسيال اللي هو هذا الديريفي ديالو هو هذا. يعني شحال غادي تكون هنايا اف بريم هي هادي. صافي يعني هادي تتكتب لنا على الشكل ديال اف بريم مضروبه في اكسبونسيال اف. يعني هادي بريم مضروبه في اكسبونسيال هادي، يعني هادشي اللي هنايا هو هذا. صافي يعني اش نكتب هنايا ايكال وندير لها البريميتيف ديالها. شنو هو البريميتيف ديال اف بريم اكسبونسيال اف؟ واكسبونسيال اف هو تتهزي هاد ليكسبونسيال تاع تكتبو انت درتي لها البريميتيف. بالنسبه ليكسبونسيال بريميتيف اللي هو خصك تفيريفي ان داكشي اللي كاين وسط ليكسبونسيال الديريفي ديالو راه كاين قدامو. يعني هي اكسبونسيال ديال اش؟ ديال اكس على بويسونس 3 موان 2 اكس ما بين 0 و 1. نشوف شحال تعطينا هنايا. هي اكسبونسيال نعوضو في الاول ب 1 موان يعني على بويسونس 3 من بعد نعوضو 2 فوا 1 يعني فين ما لقينا اكس نعوضو ب 1 تنديرو موان نعوضو عاوتاني ب 0 يعني 0 على بويسونس 3 موان 2 فوا 0. الا جينا نحسبو 1 على بويسونس 3 هي 1 موان 2 فوا 1 يعني 1 موان 2 هي اكسبونسيال نلقاو موان 0 موان هنا عندنا 0 موان 0 يعني اكسبونسيال 0 شحال هي 1. صافي حنا لقينا ها ليكزومبل الثاني. غادي نحاولو نشوفو ليكزومبل الثالث. صافي نحاولو نشوفو هاد لي زيكزومبل كاملين. اللي هو هنايا صراحه الدرس ديال البريميتيف هو اللي خدام هنايا بعدا في هاد لابارتي الاولى. من بعد نشوفو لي تكنيك ديال الكالكول مزيان في لي زانتيغرال. نشوفو لا تروازيام اكزومبل. اش عندي هنايا في هاد التروازيام اكزومبل؟ عندي هي 3 اكس على شحال؟ على الراسين ديال اكس كاري بلس 1. صافي غنكتبها هنايا هي ك ايكال l'intégral من 0 2 la racine de 2 3x sur h la racine ديال x carré plus 1 ديال x. صافي هادي نشوفها هنا فاش نشوف فيها تنفيريفي واحد القضيه اللي هي اش هي اف بريم. المهم
نديرو هي اف بريم على راسين دو اف. القاعدة ديال هادي هي اف بريم. هادي في القواعد اللي عندنا اف بريم الا كانت عندنا واحد لا فونكسيون مكتوبة على هاد الشكل لا راسين دو اف. شنو هي اف؟ هي داكشي اللي تيكون وسط لا راسين. باش تعرف هاد الفوقانية اش دير؟ تتمشي لداكشي اللي وسط لا راسين، ما تهزاش بلا راسين ديالها. داكشي اللي كاين وسط لا راسين تدير لها لا ديريفي ديالها. البريميتيف ديال هادي شنو هي جوج لا راسين دو اف بلس واحد الكونستون. غير واحد الكونستون فاش نكون تنخدمو لي زانتيغرال ما تنديرهاش. يعني شنو هو لو رول ديالك نتايا؟ هو تفيريفي هادي واش فعلا هادي تتكتب على هاد الشكل. صافي. يعني باش نتاكد اش ندير 3 اكس. المهم اول حاجه تنقلب على فين راه الفونكسيون اف هي هادي، هي هادشي اللي وصل لراسي. في هاد الحاله هنايا اش عندي وصل لراسي؟ يعني اكس كاري بلس 1. ما خديتهاش بلا راسين ديالها، خديتي داكشي اللي وصل لراسي. ايكال شحال؟ هي 2 اكس. الديريفي ديالها اكس كاري هي 2 اكس، الديريفي د 1 هي 0. صافي. اش غادي ندير دابا هنايا؟ هما اش مكتوب عندي الفوق ونقارن هادي مع هادي. اش مكتوب انا عندي 3 اكس، خص يكون عندي انا 2 اكس. حيت واحد لو نومبر اللي اش كونستون غادي نخرجو ونخرج هذيك 2. يعني اش غادي ندير انا هنايا باش نقلبو على البريميتيف ديال هادي؟ يعني 3 اكس سور اش لا راسين ديال اكس كاري بلس 1 ايكال تبع ما مزيان هي 3. يعني هاد 3 حيت البرودوي نخرجها فواش اكس سور اش لا راسين ديال اكس كاري بلس 1. دابا هادي باش تولي مكتوبه بحال هادي اش قلنا داكشي اللي وسط لا راسين دير له الديريفي ديالو خصو يعطيك هنايا. دابا حنا هادشي هنايا اللي وسط لا راسين الا درت له الديريفي ديالو شحال غادي يعطينا؟ الديريفي ديال هادي ها هي ما غاديش يعطينا اكس، غادي يعطينا جوج اكس. يعني اش غادي نكتب هنايا 2. ولكن باش تزيد تكتب 2 لهنايا هكاك لا، يعني تنضربو في 2 وهاد 2 اللي زدنا هنايا يعني نديرها لتحت هنايا. ودابا هادي راه ممكن نكتبو على شكل ديال 3 سور 2 فوا شنو هي جوج اكس. انت حسبتيها شنو هي جوج اكس؟ راه هي لا ديريفي ديال اكس كاري بلس 1. يعني باش نكتب جوج اكس ما غاديش نكتبها، غادي نعوضها بهادي. يعني غادي نكتب هنا اكس كاري بلس 1 بريم على شحال؟ على راسين ديال اكس كاري بلس 1. وهذا اللي تيرد البال راه تتشبه لهادي. هنا عندنا اكس كاري بلس 1 بريم ها هي. يعني هادي فين راه هي اللي كاينه وسط لا راسين، كاينه الفوق فيها الديريفي وهنا كاينه التحت. مفهوماش؟ يعني اش غادي ندير دابا هنايا؟ غادي نجيو نكتبو دابا هكا كا ايكال لانتيغرال من 0 حتى ل 2 لا راسين دو ديال اش؟ ديال 3 اكس سور لا راسين ديال اكس كاري بلس 1 ديال اكس ايكال لانتيغرال من 0 حتى لاش 2 لا راسين دو 2. صافي. هادي هي اللي حسبناها هنايا. هادي شحال تتساوي لنا؟ ها شحال تتساوي؟ هي نعوضها باش داكشي تتساوي هي 3 سور 2 اكس كاري بلس 1 بخي على لا راسين ديالاش اكس كاري بلس 1 ديت اكس. باش درت هادي راه عوضتها غير بهادي، هاني بينت راه تتساوي. صافي. نكملو هاد لانتيغرال باش نحسبوها. دابا حتى تبغي تحسب واحد لانتيغرال هذا واحد الكونستون ممكن تخرجو على هاد لانتيغرال. هذا من القواعد اللي عندها في لي زانتيغرال. تيكون عندي واحد الكونستون وتيكون البرودوي بصح ماشي لا صوم ولا الموالاه، تيكون ما بين هاد لو نومبر وهاد لو نومبر كاين برودوي. خرج هنايا 3 سور 2 ها هي 2 لا راسين دو 2 ديال اش؟ ديال اكس كاري بلس 1 بريم على لا راسين ديال اكس كاري بلس 1 ديت اكس ايكال نجيو لهنايا 3 سور 2. صافي. هاد لانتيغرال ديال هاد اف بريم على اف. شنو هو لانتيغرال ديال اف بريم على اف؟ هو تتهز داكشي اللي كاين عندك لتحت تعاود تكتبو، بصح ما تنسى تزيد هاد هادي تكون عندنا اش هنايا 2 فواش هادي باش درنا لها بريميتيف ديالها بحال اللي كنتي مشي هزينا لداك المقام وعاود كتبناه. هي جوج في داك المقام، هي جوج في هاد المقام اللي هي لا راسين ديال اش؟ ديال اكس كاري بلس 1 ما بيناش ما بين 0 و 2 لا راسين دو 2. صافي. ايكال تلقاو هي 3 سور 2. في الاولى اش قلنا غادي نديرو الاقواس 3 سور 2 تكون مضروبه في هاد الشي كامل. صافي. في الاول غادي نحسبوا ليماج ديال ديال جوج لا راسين دو 2 من بعد نعوضو بالزيرو. يعني شحال تعطينا؟ هي 2 فوا لا راسين ديال 2 لا راسين دو 2 او كاري بلس 1. يعني في الاول عوضنا بشحال؟ عوضنا اكس ب 2 لا راسين دو 2
موا من بعد عاوتاني تنستعمل الفونكسيون نعوض بالزيرو هي دو لا راسين ديالاش ديال زيرو كاري بلوس ان صافي تتساوي لنا 3 سيغ دو باش منساوش هاد لي كونستون صافي الا جينا نحسبو هادي تعطينا 4 فوا 2 سي 8 بلوس 1 سي 9 لا راسين دو 9 سي 3 يعني 2 فوا 3 يعني هادي كاملة فاش تحسبها مزيان غادي تعطيك في التالي شحال 3 صافي موان هنا عندنا 0 بلوس 1 هي 1 لا راسين دو 1 هي 1 يعني موان 2 égal 3 sur 2 fois 2 fois 3 c'est 6 moins 2 ça va 6 moins 2 c'est 4 يعني 3 fois 4 sur 2 نديفيزيو بواحد 2 صافي نديفيزيو sur 2 يعني غادي نختزلو هنا بواحد 2 شحال غادي تعطينا هي 3 fois 2 سي 6 حتى هادشي اللي غادي نلقاو صافي هذا ليكزومبلاش 3 الصرف في الراه دابا هنايا فين خصك ترد البال ها لا بارتي الصراحه اللي الناس خصك ترد البال ترجع تقرا عاوتاني شويه لي بريميتيف وتضبط دوك القواعد انا تنحاول نذكر بشويه ديال القواعد صافي يلا نمشيو ليكزومبل الاخر اللي عندنا اللي هو اش ندير هنايا هي لا راسين دو اكس 4 موان اكس صافي هنا الانتيغرال صافي من 1 حتى لاش حتى ل 4 ديال لا راسين دو اكس 4 موان اكس ديال اكس صافي هو هذا يعني اش غادي تعطينا هنايا ايكال هادي باش ندير لها البريميتيف ديالها ما غاديش الصراحه هنايا عندي هادي الاخطاء اللي تيكون هو تيكون عندك البرودوي وكل واحد تيبقى يدير نمشي ندير هادي البريميتيف ونمشي ندير هادي البريميتيف راه خطا كبير هذا فاش يكون البرودوي راه ما تنديروش كل وحده بريميتيف ديالها ولا فاش يكون عندنا اما البرودوي ولا فاش يكون عندنا الكوسيون اش غادي ندير هنا باش نحسب هذه الصراحه خصني نحاول نشرحها تعطينا هي لانتيغرال من 1 حتى سور 4 الا نشرنا غادي تعطينا هي 4 فوا لا راسين دو اكس موان اكس فوا لا راسين دو اكس ديال اكس هذه باش تحسبها هنايا كنا شفنا اكس على بويسونس ان بريميتيف ديالها شحال هي اكس على بويسونس ان بلس 1 سور ان بلس 1 صراحه هذه هي باش غادي نخدم ديرها شفنا في ليكزومبل الاول الا بصح باش نخدم بها اش غادي ندير هي لانتيغرال من 1 سور حتى ل 1 حتى ل 4 ديال 4 فوا اكس غادي نديرها هي على بويسونس 1 دومي موان اكس فوا اكس على بويسونس 1 دومي ديال اكس الطريقه باش تسهل مزيان من 1 حتى ل 4 4 فواش اكس على بويسونس 1 دومي لحد الان مازال ما درت لا بريميتيف لا والو تنحاول نكتبها على واحد لا فورم بسيطه موان هنا تنشوف اكس يعني جوج ديال لي بويسونس عندهم ميم صافي نفس الاساس يعني اش تعطينا هي اكس على بويسونس 1 بلس 1 دومي يعني تنديرو لهم لا سوم 1 بلس 1 دومي تعطينا هي 3 دومي ديال اكس دابا نديرو البريميتيف وغادي نعتمد على هاد القاعدات يعني شحال تعطينا هنايا فاش نبغي نحسبها تعطينا واش 4 شنو هي البريميتيف ديال اكس على بويسونس 1 دومي ها القاعده هي اكس على بويسونس 1 دومي بلس 1 وداكشي اللي كتبتي لنا هنايا في الاس نكتبوه هنا لتحت هي 1 دومي بلس 1 صافي موان هنا اكس على بويسونس 3 سور 2 نفس القاعده يعني اكس على بويسونس 3 سور 2 بلس 1 سور اكس على بويسونس 3 سور 2 بلس ماشي اكس هنايا انا تندير داكشي اللي في الاس هنا 3 سور 2 بلس 1 صافي ما بين واش ما بين 1 و 4 ايكال دابا انا اش بقى نبقاو نحسبو هادو مزيان نشوفو شحال عطاونا هي 4 فوا هادي الا جينا نحسبوها غادي تعطيناش 3 سور 2 تعطينا هنايا اكس على بويسونس 3 سور 2 حتى لتحت تعطيني 3 سور 2 موان هنا غادي تعطينا اكس تعطينا 5 سور 2 ولتحت هي غادي تعطينا 5 سور 2 صافي ونمشيو نحسبو هنايا ما بين باش ما نساوهاش هنا من 1 حتى ل 4 صافي ايكال في الاول غادي نحسبوهاش ب 4 ومن بعد نحسبوه ب 1 يعني تعطينا هي 4 فوا 4 على بويسونس 3 سور 2 سور 3 سور 2 صافي موان نعوضو ب 4 5 سور 2 يعني في الاول غادي نعوض غير ب 4 سور 5 سور 2
هادي هادي اش تمثلنا هي اف د 4 موان صافي. شحال تعطينا هنايا نعوضو عاوتاني ب 1 هي 4 فوا، هنا نديرو الأقواس عاوتاني من بعد 4 فوا 1 على بويسونس 3 sur 2 sur 3 sur 2 موان نزان على بويسونس 5 sur 2 sur 5 sur 2. وهادي اش تمثلنا هي اف ديال ا. واش بقى لنا هنايا نحسبو هادشي اللي عندي صافي. يلا نمشي ليكزومبل اخر، يعني تعرف دير، شوف نوصلو الفكره انك تعرف دير البريميتيف، وباش تعرف دير لي بريميتيف راه امبوسيبل انت ما ترجعش دوك القواعد اللي ديجا. شوف عندك جوج ديال الناس، كاين اللي عاقل عليهم راه يبقى يخدم بهم، اللي ما عاقلش عليهم راه خصو يرجع. لان الاغلبيه تتلقى دابا المشكله تجي تقول له خدمتي تقول لك ما عرفتش ما عرفتش. فاش تجي تديسكوتي معاه تلقى ما عارفش لي بريميتيف. لا بريميتيف الا عرف لي بريميتيف غادي تعرف. نمشيو ليكزومبل الاخر اللي عطاونا هنايا اللي هو ا، اللي هو لانتيغرال مناش من او ل او كاري ديال 1 sur x فوا الالين ديال x ديت x. بالنسبه لهذه القاعده ديالها من الشوفه تنشوفها انها تشبه لنا لاش اف بريم فوا اف على بويسونس ان. شناهي هذا من القواعد صراحه اللي ضروريه. شناهي البريميتيف ديال اف بريم على اف اس ان؟ يعني الا حاولنا نبينوا ان هذه تتكتب لنا هذا الشكل راه ممكن نديروا لها البريميتيف ديالها. شناهي البريميتيف ديالها؟ هي اف اس ان، يعني تنهز هاد اف اس ان واش ندير؟ تنمشي داك لا بويسونس نزيدها 1 وفي الثاني نقسم على ان بلس 1 بلس هذيك الكونستون صافي. ايوا نحاولوا نشوفوا هذه واش تكتب لنا على هاد لا فورم ولا لا. يعني 1 sur x فوا الالين دو x ايكال هاد 1 sur x. شحال من واحد دابا هنايا تلقاه نسى الالين. اودي راه هذاك المشكل ديال انك تنسى هو اللي ما تيخليكش تعرف تخدم. يعني شي حاجه سميتها نسيت ما كايناش. 1 sur x راه هو البريميت، هو الديريفي ديال الالين. يعني دابا هادي جاتني لنا هي الين دو x بريم فوا الالين دو x. علاش؟ حيت راه حنا معروف ديجا داكشي اللي داز ان الالين دو اكس بريم الديريفي ديال الين دو اكس هي 1 سور اكس صافي. وهادي دابا راه مكتوبه على شكل ديال اف بريم مضروبه في اف اس ان. ان هنا في هاد الحاله هي واحد، يعني راه هادي لا فورم ديالها تتشبه لهاد لا فورم، يعني ممكن دير لها البريميتيف ديالها صافي. يلا نرجعو للانتيغرال ديالنا. ا ايكال l'intégral من e تال e carré ديال 1 sur x fois ln de x d de x égal. قلنا شنو هي هاد 1 sur x؟ نعوضوه هي x بون e وهنايا e à la puissance 2 هي ln de x prime fois ln de x d x. وهادي تتكتب لنا على شكل على لا فورم ديال اف بريم مضروبه في اف اس ان. حنا قلنا فاش تكون اف بريم مضروبه في اف اس ان تتمشينا لديك اف اس ان باش تفهموا. هنايا هذا اش تمثلنا هي اف بريم، وهذا اش تمثلنا هي اف اس ان اللي هو الان هنا في هذه الحاله تيساوي لنا شحال؟ واحد. اش غادي نديرو حنايا؟ تنشدو اش قلنا، تنشدو اف اس ان تنعاود نكتبها وداك لا بويسونس ديالها تنزيدو واحد، داكشي اللي عطاني نعاود نقسم عليه. يعني شحال تساوي لنا هادي البريميتيف؟ دابا هادي تندير لها البريميتيف ديالها. شحال تكتب هنا ما تكتبش شحال هذا الشيء ديال داكشي اللي مكتوب هنا تعاود يكتبوا ليه هنايا. واسمعني راه تنقولوا البريميتيف ديالو اللي تدير. داكشي اللي مكتوب هنايا ما تستعملش تكتبو هنايا، تدير له البريميتيف ديالو. شنو هي البريميتيف ديالها اللي تكتب لنا على شكل اف بريم مضروبه في اف اس ان؟ هي قلنا نشدو اف اس ان هي هادي، والاس اش قلنا نديرو له؟ عندنا حنا اس واحد، يعني خصنا نزيدوه واحد، وداكشي اللي درناه هنايا في البويسونس نقسمو عليه. واحد زائد واحد راه هي جوج ما بين او كاري. شحال غادي تعطينا هنا هي الين دو اكس او كاري سور دو ما بين او كاري. في الاول غادي نستعمل هاد الفونكسيون نحسب بهاد الفونكسيون نحسب ليماج ديال او كاري، ونعاود من بعد نحسب ليماج ديال او. يعني شحال غادي تعطينا هي الين ديال او كاري صافي. هنايا او كاري سور دو موان الين ديال او دو كاري سور دو. فاش نجي نحسبها هنا نبسط ندير الالين ديال او كاري، القواعد ديال الالين
شحال من واحد تينساتو تلقى يقولك مشكل لانتيغرال. هي لانتيغرال درس نقولها لك بسيط، ولكن تعتمد على داكشي ديجا اللي درت. يعني داك الحساب اللي ديجا درتي راه خصك تكون عارف. يعني اش غادي ندير هنايا؟ هاد الاوكاري اللي داخله وسط الالين ماشي هادي اللي برا الالين، هادي اللي داخله وسط الالين تتخرج، تعطينا جوج الين ديال او. دابا هادي كامله ها شحال تتساوي؟ جوج الين دو او. عاد نزيدها واحد الاوكاري هنايا، لو دو اوكاري سور دو موان الين دو او هي واحد. واحد اوكاري هي واحد، يعني هادي كامله تعطينا واحد سور دو ايكال الين دو او هي واحد. هادي هي واحد، بقات لنا دو. دو فوا ان هي دو. دو على بويسونس دو هي كاتر، يعني كاتر سور دو موان زان دومي. هادي تعطينا تخوا، هنا كاتر موان زان تعطينا هي تخوا سور دو، حيت هادو موحدلهم ديجا المقام بلا ما تعاود توحدلهم المقام. يعني تعطينا هي كاتر موان زان هي تخوا سور دو. وحنا لقينا لو ريزولطا ديال هاد لانتيغرال. صافي نشوفو لانتيغرال اللي بقى لنا اللي هو هذا. بالنسبه لهاد بي، بالنسبه لبي صافي اش غادي ندير؟ لانتيغرال من 0 حتى ل 1 ديال اش؟ ديال اكس سور اكس بلس 1 ديال اكس ايكال هو لانتيغرال. صافي خصنا ضروري نديرو لهادي البريميتيف ديالها. صافي باش ندير البريميتيف ديال هادي صراحه هادي خصها واحد اللي باش تبان مزيان باش تخدم الليدي ديالها. صافي يعني كيفاش غادي نخدم هنايا؟ القاعده اللي غادي نعتمد هنا باش نحسب هاد الانتيغرال هي اف بريم سور اف. اف بريم سور اف شنو هي البريميتيف ديال هادي؟ اف بريم سور اف هي الالين دو اف. صافي بليس واحد كونستون، وحنا درنا لها البريميتيف ديالها. صافي يعني اش غادي ندير هنايا؟ نحاول نشوف هادي واش مكتوبه على هاد الشكل. يعني عندي اكس سور اش اكس بلس 1. شنو هي اف؟ لا فونكسيون اف على حسب القاعده هنايا داكشي تيكون في المقام. اش ندير انا في المقام هنايا؟ اكس بلس 1 ندير له الديريفي ديالو. يعني اش خصو يكون عندي هنايا؟ داكشي اللي في المقام الا درت له الديريفي خصو يعطيني داكشي اللي الفوق. باش ندير داكشي اللي كاين في المقام هنايا اللي هو اكس بلس 1 درت له الديريفي شحال عطانا؟ هي 1. واش هو داكشي اللي كاين الفوق؟ لا، يعني راه هادي ما تفيريفياش لان الديريفي ديال المقام خصو يكون في البسط. الديريفي المهم داكشي اللي في المقام الديريفي ديالو خصها تكون في البسط. الديريفي هادي تعطينا احنا عندنا اكس، هادي اللي ديالها اكس سور اكس بلس 1. هادي اش غادي نحاول ندير لها؟ غادي ندير لها هي اكس بلس 1 موان زان، يعني زدت واحد ونقصت واحد سور اكس بلس 1. غادي نحاول نفرقهم هنايا. غادي تعطينا هي اكس بلس 1 سور اكس بلس 1، عندي هنا موان اكس بلس 1. هادي هي هادي غادي نختزلوها، غادي تعطينا هي 1 موان 1 سور اكس بلس 1. نشوف هنايا دابا نخدم على هادي. دابا هادي ها شحال تتساوي؟ دابا نخدمو على هادي نشوف واش تخدع لنا هاد القاعده. هادي اكس بلس 1 داكشي اللي كاين في المقام الديريفي ديال اكس بلس 1 ها هي واحد، وداكشي اللي عندي هنا يعني هادي راه هي هادي. يعني هادي ممكن تكتب لنا شكل ديال واحد موان اكس بلس 1 بريم. حسب هادي باش لان باش تفهم حسب هادي تعطيك واحد راه هي هادي، يعني واحد عوضناه بهاد لو نومبر اكس بلس 1. صافي يعني باش نكالكولي هاد لانتيغرال اش غادي ندير هنايا بي؟ كيفاش غادي نكالكولي هاد لانتيغرال؟ لانتيغرال من 0 حتى ل 1 ديال اكس سور اكس بلس 1 ديال اكس ايكال لانتيغرال من 0 حتى ل 1. اش قلنا؟ غادي نديرو اكس على اكس بلس 1 هادي كامله فاش حسبناها بهاد الطريقه شحال عطاتنا؟ هي 1 موان اكس بلس 1 بريم على اكس بلس 1 ديال اكس. دابا هادي هي لا فونكسيون اف. اش خصني نمشي ندير لها؟ خصني نمشي ندير لها البريميتيف ديالها. البريميتيف ديالها ايكال حتى ندير البريميتيف صافي تنحيد شي حاجه سميتها لانتيغرال.
تبدا تحس براسك راك بديت دير البريميتيف تتحيد لانتيغرال، وما يمكنش دير البريميتيف لوحده والاخرى تخلى. كلشي خصك دير البريميتيف ديال الواحد هي اكس. البريميتيف ديال اكس بلس ان بريم على اكس بلس ان ها هي اف بريم على اف، يعني هذه هي القاعده، هي الالين ديال داكشي اللي كاين في المقام. الالين ديال داكشي اللي كاين في المقام، يعني هي موان الالين ديال اكس بلس ان ما بين واش ما بين الزيرو و الان ايكال. نعوضو في الاول بالان، شحال تعطينا هي ان موان الالين ديال ان بلس ان. فاش نعوضو بالان موان نعوض عاوتاني بالزيرو، هي الزيرو موان الين ديال زيرو بلس ان. هنا شحال تعطينا هي ان موان الين ديال دو، هادي الزيرو تبقى لنا زيرو بلس ان هي ان، الين ديال ان هي زيرو. هادشي اللي غادي يبقى لنا في التالي، يعني الانتيغرال ديال هادي شحال لقينا فيه هنايا.